بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. وقلنا ألم تر أي ألم تعلم، لأن السجود من هذه الأشياء لم نشهده كما نعلمه في السجود لأنفسنا، لكن العلماء حينما تكلموا في هذه الأجناس، احنا علمنا سابقا أن أجناس الكون أربعة: أدناها الجماد، ثم يزيد عليه النبات خاصية النمو والحركة، ثم يزيد على النمو خاصية الإحساس فيوجد الحيوان، ثم يزيد على الحيوان خاصية الفكر والاختيار بين البدائل فيجيء الإنسان. يبقى إذن جماد ونبات وحيوان وإنسان. وقلنا سابقا أن هذه الأجناس التي سبقت الإنسان مسخرة لخدمته، لأن كل الوجود ده مسخر لخدمة الإنسان. ولذلك صدق الحق في قوله: يا ابن آدم خلقت الأشياء من أجلك وخلقتك من أجلي فلا تشتغل بما هو لك عمن أنت له. وواقع الأمر كذلك أو لا؟ وهل الأشياء دي تخدم الإنسان مباشرة ولا بتخدم كل جنس يخدم اللي أعلى منه؟ فبالترتيب كده الجماد بيخدم الايه؟ النبات، بيديله خاصية التربة أو مش عارف ايه الغذاء والى آخره. ادي واحدة. والماء معتبر من الجماد، ما تفتكرش ان الجماد يعني يابس. والماء بيدي برضه للنبات، وبيدي ايضا لمين؟ للحيوان، وبيدي للانسان. يبقى الجماد بيخدم كم حاجه؟ النبات والحيوان والانسان. طب والنبات يخدم اعلى منه، بيخدم الحيوان ويخدم الانسان، والحيوان بيخدم اللي اعلى منه وهو الانسان. اذن فكل جنس يخدمه الادنى منه. فأنت أيها الإنسان أعلى هذه الأجناس، ومن دونك في خدمتك، وأنت في خدمة من؟ كان يجب كما قلنا سابقا أن تبحث لك عن مهمة، لأن الجماد له مهمة مع أشياء ثلاثة: مع النبات ومع الحيوان ومع الإنسان. والنبات له مهمة مع الحيوان والإنسان، والحيوان له مهمة معك. فكان يجب أن تعرف أنت نفسك بقى ولك مهمة مع من؟ نشوف أنت بقى، كان يجب أنك تبحث عن مهمتك، وإلا كنت أدنى من الحيوان وأدنى من النبات وأدنى من الجماد. فإذا جاء لك رسول لينبهك على مهمتك، كنت تشكره ولا ما تشكروش؟ ده أمر كان يجب أنك أنت تنشغل به. فجيه الرسول يقول لك أنا عايز أنبهك، أنت اتصالك بمين؟ إذا ما كانش صح أن الرسول ينصرف عنه أبدا، لأنه جاي ينبهني على مسألة هي محل البحث العقلي. لأن عقلك يجي يقول: طيب الأشياء اللي في خدمتك دي ألك قدرة عليها؟ ده خدمتك قبل أن توجه لها أمر وأنت عيل صغير لسه، وخدمتك ولا قدرة لك لتتناولها أو تسمع منك. كان يجب تتنبه وتقول: مين اللي أقوى مني ومنها هو اللي سخرها لخدمتي. لازم، ده بحث طبيعي، بحث طبيعي. هذه الأشياء في خدمتها لك لم تتأبى. وقلنا سابقا ان الشمس ما جت في يوم قال والله بني ادم دول ما عادش يستحقوا المعروف، انا مش طالع عليهم النهارده. ما حصلش. الريح قال ده ما يستحقوش ايه وانكم، ما حصلش حاجه. الارض قالت والله لطلنا عليهم بالاخصاب والمش عارف، ما حصلش. يبقى لانها مش في قبضه الحق.
ومسخرة، يعني مسخرة لازم تؤدي مهمتها. فإذا وجد لك شيء أنت من الاختيار يبقى الفساد جاي من الاختيار. الفساد جاي من إيه؟ من الاختيار. الأشياء اللي بتسجد لله دي، السجود ده يعني سجود زي ما احنا عارفين كده، نقول له لا، كل قد علم صلاته وتسبيحه. السجود احنا عندنا كده، لكن ده انت لو نظرت الى اللي يسجدوا على الارض بالجبهه بيختلف باختلاف حاله، وهو انسان واحد، انسان له افراد. طب اللي ما يقدرش يتني ظهره كده وينزل على الارض يعمل ايه؟ بس كده برقبته ويسجد. الله، اذا السجود في الشيء الواحد بيختلف ايه؟ بيختلف باختلاف مقاماته. مريض محرض ونايم على الفراش كده وبنقول له بقى صلي، يقول له صلي بايه؟ رموش عينيك. يبقى السجود له عنده ايه؟ مش هو السجود بتاع الارض. اذا كان في الجنس الواحد كل افراده له سجود يناسب قدرته وطاقته، يبقى لما يختلف الجنس يبقى عايز السجود بتاعه يبقى زي. طب ده السجود بتاعنا بيختلف، احنا سجودنا ايه؟ طب ما بيقدرش يرمش عينه كده، انما فكره كويس، يقول لك يخطر السجود على باله. يخطر السجود على باله، قال اهو ده سجود. يبقى اذا لازم تتنبه الى ان سجود كل جنس له سجود خاص. او تريد من السجود هنا الخضوع والطاعه، فتبقى الاجناس اللي ما انت متصور لها سجود دي ومش جاي على مش داخل مخك، يبقى خلاها الخضوع والطاعه. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. خلاص، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن اطاعه. يبقى السجود هو الخضوع والانقياد والايه والطاعه، تمشيها كده. ولا سجود برضه سجود كده بس بلغتها، بس بما يناسبها، بما ايه؟ بما يناسبها. احنا قلنا زمان الراجل اللي اتنين الجماعه العارفين بالله اللي قعدوا مع بعض، واحنا قلنا برضه العارفين بالله لما يقعدوا مع بعض يقعدوا ايه؟ برضه ينكفوا في بعض كده، ينكفوا في بعض، مش تعالي على بعض زي ما قلنا، لا مش تعالي، ده علشان اللي وصل منزله مع قرب من الله بافاضاته عليه، واحد تاني يقول له ايه؟ لا برضه في لسه اكتر من كده شويه. يبقى بده يحب له يقوم يدي له حاجه ان هو احسن، ما دام في حاجه احسن يعني الجدع عشان ايه؟ توصل له. ومن رحمه الله به ان الاشياء دي خاضعه لاراده ما تمكنش تنحل عنها، والانسان هو اللي بس اخذ الاختيار، وبعدين مره يبقى كويس ومره يبقى ايه وحش. لكن ديك لا، قالت ايه؟ اتينا طائعين وانا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين اشفقنا وحملها الانسان. قال لا انا مختار وانا هبقى عاقل وانا هقعد ارتب الامور كده واختار كويس. يا شيخ انت ظلوم وجهول، ما تخليك زيه. قال لا خلاص خد يا اخويا. نشوف بقى، ساعة تسمع لله يسجد من في السماوات ومن في الارض. طب ما احنا في السماء واحنا وفي الارض، في ملائكه وفي احنا هم مش منهم. طب ما دام قال ربنا قال ولله يسجد من، يعني كلنا نبقى داخلين احنا ولا مش داخلين؟ طب هيقول وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ليه بقى؟ عشان ايه دي؟ تتيجي ما ده احنا داخلين في مين؟ في مدلول من في السماوات ومن في الارض، مش احنا برضه؟ أم قال لك ايه دي بقى؟ كلمه وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب تبين ان لنا قهريه وتسخير وسجود مع الكون كله، ولنا حته اختيار. ازاي؟ أم قال لك الكافر الذي تعود التمرد على خالقه يقول له آمن، يقول له لا مش مآمن، خلاص اطيعني ما بطيعش، تبقى انت ألفت التمرد اهو. طيب ان كنت شاطر لما اريد بك شيء مش ما يعجبكش تمرد عليه وتعملوش، امرض. طب ما انت متعود التمرد، ما تمرضش، موت ما تموتش. طب اشمعنى في دي بقى؟ أم قال لك مسخر في هذا كله كما في السماوات وما في الارض، لا يقدر لا يجيب كده ولا كده. اذا مسخر يسجد من في السماء خاضع مؤتمر بامر الله، زي الحجر وزي الشجر وزي الحيوان وزي كل حاجه. الحته الاختيار اللي خدها منه هي بس اللي خلته تنقسم. اداك اختيار تفعل او تفعل،
قال لك طب وليه ما كناش كده كلنا بالشكل ده؟ قال لك لا، لأن صفة التسخير للحق وعدم التخلف من المخلوق على مرادات خالقه تثبت لله القدرة على الكل، إنما ما تثبتش لله المحبوبية. المحبوبية إنك تكون قادر أن تؤمن وأن لا تؤمن فتؤمن، وقادر أن تطيع وأن فتطيع. وضربنا مثل ولله المثل الأعلى، قلنا عندك عبدين، واحد انت ربطه في سلسلة وحبل يا سعيد يجي ولا ما يجيش؟ طب والتاني ما ربطتوش، قلت له يا سعد تنه جاي لك وهو مش مربوط، ايهما اطوع لك واحب؟ اللي مختار وجالك، فكون فيه مختار انه ما يجيش ويجي لربنا، دي دليل على الايه؟ الحب. دي كانت تثبت صفه القدره، انما ما تثبتش صفه الايه؟ المحبوبيه. فاذا قول الحق ولله يسجد من في السماوات ومن الارض والى اخره، ايه؟ الشمس والقمر ايه؟ والنجوم. الاول جاب الايه؟ من في السماوات ايه؟ ومن في الارض. من في السماوات طبعا الملائكه، ومن في الارض يبقى مين هم؟ برضه فيه ملائكه بتوعنا حفظتنا واللي لنا شغل. والانسان فيه ايه؟ فيما لا اختيار له فيه. امرض يمرض، افتقر يفتقر، اعمى يعمى، ما خلاص. مع ان كان المفروض اللي مش جايين ويا ربنا دول لما يقول عليه على حاجه ما يرضوش، تبقى مش بتاعته. يبقى اذا من داخل فيها ملائكه في السماء وملائكه في الارض، وداخل فيها مين؟ الانسان كله مؤمنه وكافره فيما لا ايه؟ فيما لا اختيار له فيه. لكن عندي وكثير من الناس دل على ان في حته خلاف. تيجي الخلاف ده منين يا حق؟ مما خلقته فيك من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. واذا كفر الكافر يبقى مش مسخر للاختيار اللي وهب له. طب يبقى مسخر اهو، قال من شاء فليؤمن، يبقى مسخر للاختيار ولا لا؟ مسخر في الايه؟ في الاختيار. وكثير، ساعة ما تسمع وكثير كان المفروض يبقى قبلها وقليل، لكن هنا وكثير من الناس يعني في اختياراتهم، لأن من دخل فيها التسخيرات، وفي الاختيار كثير من الناس. وكثير حقا، يبقى كثير وكثير. قال لك مرة يراد بالكثير ما يقابله القليل، ومرة يراد بالكثير ان ده كتير وده كتير، ان ده ايه؟ كتير وده ايه؟ وده كتير. وكثير حق عليه العذاب. حق يعني ثبت، وهذا امر كان يجب ان يكون، لان مش ممكن افنجعله ايه؟ متقين كالمجرمين، من نجعلهم ازاي؟ دي مش ممكن. بقى نجعل الذين مش ممكن. يبقى لازم الحق يقتضي ايه؟ انهم يعاقبوا كويس. وكثير حق عليه الايه؟ العذاب. لكن الحق سبحانه وتعالى يريد ونقول ان حقيه العذاب من مساو قد ياتي اقوى منه، يقول لا بلاش دي، ما تعذبوش، ما تضربوش، وما فيش مساوي لله يمنعه. ادي واحده. ولا في شافع يجي يشفع له؟ ما هو الشافع المساوي يحوشك ما تفعلش وان لم ترضى، لكن الشفيع يعوزك ما تفعلش بس بايه؟ برضاك. فبيقول وحتى يجب ان ييأسوا من ان في واحد ياخذهم من الله، لان اللي ربنا يهينه ما يبقاش له حد ايه؟ يكرمه، لا بانه يدخل ينصره ولا بانه ايه؟ يشفع فيه. ولذلك يقول الحق سبحانه وتعالى الآية وكملها ايه؟ ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس، من في السماوات ومن في الأرض اللي هي الملائكة والايه؟ والإنسان، والشمس والقمر والنجوم والجبال دي الجماد، والشجر ادي الايه؟ النبات، والدواب يعني الايه؟ الحيوانات. وكثير من الناس في الاختياريات. وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله بالعذاب الذي حق عليه وثبت فما له من مكرم، يعني ملوش حد يكرمه ويخلصه من هذا الايه؟ هذا ان الله يفعل ما يشاء. وما دام الذي يستحق العذاب يهينه الله،
فلا يوجد من يعزه. اللي يوجد من يعزه ده اما قهرا عن الله يبقى مساوي له وده مش موجود، واما يشفع له لا يمكن يشفع له الا باذن مين؟ الا باذن الحق سبحانه وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى هو الذي يجير فقط، يجير على خلقه، يجير ولا يجار عليه. معنى يجار عليه يعني ما حدش يجي يقول له ده في جواري، في جواري يعني ما حدش هو يقول دي، انما غيره ما يقدرش يقولها. هذان خصمان اختصموا في ربهم. هذان خصمان. كلمة خصم قلنا من الألفاظ التي يستوي فيها المفرد والمثنى والجمع. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب؟ تسوروا المحراب، يبقى هو بيقول على خصم مفرد وتصوروا ولا لا؟ يقول لك وبعدين هناك يقول ايه؟ وخصمان بغى بعضنا على ايه؟ على بعض. يبقى كلمة خصم زي كلمة عدو، زي كلمة ضيف، زي كلمة ايه؟ عبد، كل دي يستوي فيها الواحد والمذكر وكل والمؤنث قد بعضها. هذان خصمان اللي هم ايه؟ وما دام خصمين يبقى عايزين ايه؟ فصل بينهم. وما دام عايزين فصل بينهم يبقى عايزين شهود وبينه ومش عارف ايه. أم قال لك شهود ايه؟ وكفى بالله شهيدا، مش عايز شهود. وإن كنا عايزين شهود بس لتقريعهم نفسهم هي اللي هتشهد عليهم. وقالوا لجنودهم لما ايه؟ شهدتم علينا؟ قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء. قال له طب ما هي نفسها الجوارح اللي بتشهد دي هي اللي عملت، الايد اللي هتشهد والعين وكل دي هي اللي عملت العمل. أما قال لك لا، في فرق بين عمل اريده وعمل اؤديه وانا ابغضه. وضربنا برضه مثل والله المثل الاعلى، ان الكتيبه اللي فيها ضابط رئيسها ونزلوا في حته صحراء ومش عارف، فمفروض في الجنود يعملوا ايه؟ ان يطيعوه ولو يامرهم غلط، لكن لما يروحوا للاعلى يقول له والله ده قال لنا كذا وقال لنا كذا وقال لنا كذا، يبقى هم يأتمروا بامر الادنى لان الاعلى جعل له ولايه. فالله جعل لاراده الانسان ولايه على جوارحه. الاراده اللي ربنا جعلها مش الجوارح اللي عاملاها. طب انت عايز تقوم، طب انا عايز بقى اقول لي احسن واحد في علم الحركه اللي عمل الانسان الالي، نقول له طب لما تيجي تقوم كم عضله في جسمك تحركها؟ واي العضلات تحرك؟ تعمل ايه يعني؟ تعمل ايه كده؟ ما فيش. انت عايز تقوم بتقوم على طول، مش كده؟ عايز تشور كده تشور. طب انت عارف في التشوره دي كم عضله عندك اتحركت؟ كم عصب اشتغل؟ الله، عايز تتلفت كده ايه اللي انت ايه بتعمل ايه؟ ولا بعمل حاجه. تبقى انت تريد شيئا في بدنك فينفعل، ولا تريد من الله ان يريد شيئا من خلقه فينفعل. ده انت بتعذر ازاي الكلام ده؟ منين الكلام ده انت عايز تقوم بتقوم. الله، هل انت مسكت الجوارح دي قلت لها قوم يا كذا او كده ونغزت دي وعملت دي وعملت دي؟ عايز تتكلم بتتكلم، بدليل ان ربنا لما يعوز جارحه تأتمر بامرك يمنع فاصل الاراده ده ما تروحش هناك، ينشل، انتهت المساله. مثلا امسك الحفار اللي بيفحت الارض ده، في ولد قاعد بيسوق ومعاه مش عارف ايه يعمل دي، يقوم يطلعه كده وبعدين ينزله كده يكبش وبعدين ينزله كده يطلع وبعدين يجيبه كده يروح. مش في حتت بيعملها علشان تتعمل الحاجات دي؟ طب قول لي انت بقى لما بتحرك ايدك كده وكده وتروح كده ايه اللي بيتحرك؟ ايه تحط زرار ايدك على الزرار فين؟ في الزرار. منها هي اراده منك. ربنا بيدي لك مثل دي، ان خلقتك اذا اردت شيئا من جوارحك تنفعل لك ويفعل، فلا تستبعد انني اذا اردت من مخلوقاتي شيئا ان يفعله. هذان خصمان اختصموا عمل خصومه بينهم وبين بعض، وما دام خصومه بينهم وبين بعض يبقى لازم فيه فصل. الفصل عايز ايه؟ شهود وعايز بينه وعايز مش عارف ايه وعايز تنفيذ. هو واحد لوحده بس. طب بيقول لك ده بيشهدوا، قال لك لا، ده بيشهدوا تقريعا لهم، يعني كأن الايد اللي كانت بتعمل بها زيها اللي بتشهد عليك. الان العذاب لايه؟ انت بتفكر العذاب لايه؟ للايد ولا العذاب للرجل اللي تنكوي؟ ابدا.
يقول لك خلي اي انسان عنده مرض يؤلم وبعد ذلك ينام، خلاص الالم راح. ساعة ما يصحى يقول لو الالم بيسمنه ما كانش يعرف ينام. الله، اذا العذاب مش للابعاد، ده العذاب للنفس الواعيه. العذاب لمين؟ للنفس الواعيه بس. هذان خصمان اختصموا في ربهم. ولما يجي بقى الخصومه بقى وبعدين يقعدوا كده وربنا يفصل بقى ايه؟ يفصل بينهم. هناك في ايه؟ السبق ان الله يفصل ايه؟ بينهم، يفصل بينهم يعني يحكم من يقعدهم مع البعض. ولذلك سيدنا الامام علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه قال انا اللي هو علي يعني اول من يجسو بين يدي الله يوم القيامه للفصل. سيدنا علي بيقول انا اول من يجسو بين يدي ربه يوم القيامه للفصل. انا ومين؟ هو وعبيده بن الحارث وحمزه بن عبد المطلب يقعدوا كده، ويجي عتبه بن ربيعه وشيبه بن ربيعه والوليد بن عتبه يقعدوا كده. ليه؟ لان دي اول معركه كانت في الاسلام، فالخصومه اول خصومه بقى وقعت كده. ليه ودول ليه؟ قال لك لانه لما جت موقعه بدر اخرج رسول الله قوما يتبارزون. كان زمان يعني يعملوا ايه؟ يقول لك بدال الناس ما يقعدوا يعذبوا بعض ويقتلوا بعض، ما نجيب الفتوات بتوع دول والفتوات بتاع دول، لا واهل الامر هنا واهل الامر هنا، وواحد منهم يطلع لواحد كده واللي يغلب ينتصر واللي ينغلب يفضه، ولا نعرضش ارواح الناس لمين؟ للحق. سيدنا الامام علي قال لمعاويه ايه؟ قال له في موقعة صفين، قال له ابرز الي يا معاويه فان غلبتني فالامر لك وان غلبتك اجعل الامر لي. فعمرو بن العاص وهو معاويه بقى قال له يا معاويه والله لقد انصفك الرجل، لقد انصفك ايه؟ وتريحوا الدنيا دي للناس من الحرب ويقتلوا ببعض مسلمين وبتاع وحاجات زي دي. قام معاويه بص له كده وقال له والله ما اردت انت يا عمرو الا ان ابرز له فيقتلني ويغلبني وتأخذ الامر انت من بعدي، والله ما دمت قد قلت قد فلا يبارزنه الا انت. اطلع بقى انت. فقام بقى يبارز مين؟ الامام علي. الامام علي بقى انتوا عارفين شجاعته بقى وقوته وبتاع، فمسك بتاعه هيقده. لما احس معايا ان الضربه مميته عمرو، ان الضربه هتميته، عمل ايه؟ قال لك طب تصرف ده راجل ازاي؟ راح مشلح يعني بين عورته. الامام علي طبعا ما يشوفش عوره ابدا، فعمل كده فنفد مين؟ فنفد عمرو. فالغرض فيه لما طلعوا قالوا لا انت هتجيب لنا فلان وفلان دول ده نكرات من الانصار ولا بتاع، احنا عايزين اخرج لنا اكفاءنا يعني القرشيين اللي فبس طلع سيدنا الامام علي وطلع حمزه عمه وطلع عبيده بن الحارث بن عبد المطلب، ثلاثه بقى من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودك بقى الفتوات بتاعتهم عتبه ابن ربيعه وشيبه بن ربيعه والوليد بن مين؟ وحصل ايه ما حصل. فسيدنا الامام علي بيقول ايه في حكايه خصمان واختصموا يفصل بينهم؟ قال انا اول من يجسو بين يدي الرحمن يوم القيامه للفصل بيني وبين مين؟ لان دي اول معركه حصل فيها، ولذلك بيسموها ايه؟ ما انزل على عبدنا يوم التقى الجمعان فباذن الفرقان، يوم التقى الجمعان فباذن الله. هي دي كانت فصل دنيوي. الفصل الاخروي يجي بقى في الايه؟ في الاخره. هذان خصمان اختصموا في ربهم. واحد يقول موجود اله ومش موجود اله، وموجود يقول مش عارف صفات البشر وموجود. هات بقى ما دام هينقسموا يبقى فيه كفر وفيه ايه؟ ايمان. هات بقى كده. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. شوف مش دخلهم النار كده، لا قطعت لهم ثياب. شوف قطعت يعني ايه؟ يعني نار تفصيل على جسمه. نار ايه؟ مش فضفاضه كده يعني ولا بتاع، لان فضفاضه يعني ايه؟ يمكن برضه يبقى شويه هوا، انما دي قطعت لهم ثياب يعني النار هتبقى ايه؟ تفصيل عليهم كده. نعم
قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. الحميم الحاجه المحرقه يصب من فوق رؤوسهم. لما يصب من فوق الرؤوس. والى لقاء اخر ان شاء الله.